خواتاتي، alors حبيت نشارك معاكم اليوم le lieu وين درت l'événement تاعي هكا pour avoir des idées et tout. Donc le restaurant اسمه ازمير، c'est un restaurant turc اللي جاي في سيدي يحيى. Vraiment la gastronomie تاعهم d'ailleurs بزاف بنينه، عندهم gastronomie turque, en même temps le service تاعهم et le personnel حاجه top. شوفوا، ما ندمتش كامل اللي درت l'événement تاعي عندهم. Vraiment حمروا لي وجهي، عاونوني، فرحوني، حطوني à l'aise، جا super bien. Donc الا خصكم un restaurant وين تحبوا تروحوا تاكلوا turc et tout, les prix تاعو sont tellement raisonnables وماكلتهم بزاف بنينه. En tout cas راني نروح نتعشى عندهم ونديكم معايا. اليوم نهضر لكم على tout ce qui est organisation et tout, c'était super magnifique. Voilà بطبوطاتي، نخليكم la page تاعو، ادخلوا ضربوا طلع عنده كامل. اللي هو la décoration، في الاولى كنت خايفه شويه parce que c'est la première fois اللي نتعامل مع décoration ballon بليده، mais finalement واحد البنات، واحد les décoratrices يهبلوا، la décoration تاعهم بزاف شابه. شوفوا، tout était parfait كيما كنت دايرته في راسي، كيما داروه لي، كيما imprimاو لي كلشي، يعني قاموا بها. Vraiment chapeau pour eux و c'est un très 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 bon plan. اذا خصكم des organisatrices هكا تاع des événements ولا اللي يديروا لكم la décoration كلش، les prix تاعهم sont tellement raisonnables, en même temps عندهم plusieurs thèmes، يخدموا لكم كيما راكم حايبين personnalisé. Vraiment ما تندموش عليهم. دوكا la robe اللي كامل validيتوها لي، و d'ailleurs انا بزاف عجبتني، un coup de cœur dès que شتا. هي في الحق ماما خيرتها لي. En fait كنت حاصله، شتوني dernière minute، الخياطه ما جاتش قدي، هذيك la robe ما عجبتنيش. واش ندير؟ رحت directement عند la belle mariée، شغل عندهم واش كنت حابه exact، عندهم غير les robes blanches. Donc c'est un très bon plan pour les futures mariées اللي راهم حابين يتزوجوا et tout، اللي خصهم يكريو des robes blanches. شوفوا، تلقاو عندهم واحد les modèles ما داروش كامل، عندهم des pièces uniques. عندهم شوفوا plusieurs modèles, princesse, sirène, bohème, simple. راني نقول لكم vraiment راح تتبحروا لتماك. Au même temps يعاملوكم بزاف هايلين و ils sont très gentils و même les prix sont raisonnables. روحوا عندهم قولوا لهم برك حنا جينا من عند بطبوطه، يتهلاو في العرايس تاوعي. وهاد le buffet salé اللي راكم تشوفوا فيه خدمته لي les salés de سلمى. راكم تعرفوها، انا كاع les événements تاعي ملي نشفى على روحي وانا غير هي اللي تخدم لي les salés تاوعي parce que بزاف بنان. يعني شوفوا، تخدم لكم حاجه top، ماشي لي هذوك اللي يديروا لكم حبه طوماطيش حبه بصل، non، يعني تعمرهم poulet، تعمرهم بال thon، يجوا بزاف شابين. و même عندها plusieurs modèles، وشغل هادو اللي راهم جدد، ماشي غير هذاك البرجر وهذاك البطبوط، عندها بزاف صوالح شابين. Je vous conseille vraiment الا خصتكم تاني adresse هكا اللي تخدم les buffets، اللي تخدم les salés et tout، commandيو عندها وما تندموش كامل، حاجه بزاف بنينه وبزاف هايله. راني دوكا نشوف في la galerie ونحط لكم في les stories. ظهري مكمش كيفاش راهو، راني مدقدقه، شغل راني مسكوتشيه في بلاصه مانيش قادره نتحرك. الله يجيب الخير، هذا ما كان. Sinon بطبوطاتي، حبيت تاني نهضر لكم على un très bon plan اليوم découvrيتها. الفوتوغراف اللي جات، parce que حبيت ندير album tout simplement à chaque événement، كل خطره نخليهم في التليفون تاعي ومن بعد خطرات نبدل تليفون يروحوا لي les photos. Donc واش décidيت؟ À chaque événement ولا اي حاجه تصرالي في حياتي حندير des shootings ولا ندير album. Donc خدمت عند فوتوغراف وافا، بزاف هايله. شوفوا، تساعف، elle est professionnelle، دير لكم واحد les poses شابين، تخرج لكم les photos شابين. هي اللي بعثت لي هذوك les photos اللي حطيتهم في ال profil، ومازال ال book اسمه ال book، كي يوجد لي هذاك ال book تاع التصاور راني نوريه لكم. Donc voilà، الا خصكم فوتوغراف تاع العراس ولا.